أصدقائي، علينا أن نقرأ الكتاب المقدس كل يوم ونتأمل فيه. اسمعوا الكلمة التي يعطينا إياها الله اليوم في الأمثال الإصحاح 15 الآية 22: مقاصد بغير مشورة تبطل، لكن من هم المشيرون؟ آيات الله. عليك تدوينها وقراءتها كلها، لأنها ستقودك. وبكثرة المشيرين تقوم. ليس عليك أن تعيش عبثاً، عليك أن تعمل، وسيكون عملك مباركاً. لذا احفظ ما يقوله الرب في قلبك، كما قال داود: خبأت كلامك في قلبي لكي لا أخطئ إليك، وستكون ناجحاً. دعونا الآن نصلي، لكن لنشاهد هذا الشخص المبارك أولاً. أعاني من آلام في العمود الفقري. سقطت من شاحنة بعمر 21 سنة، واليوم عمري 52 سنة. أنا أعاني منذ 30 سنة. 31. ما الذي لم تستطع فعله؟ أن أنحني وأعمل. أنا أعمل في الحقل، وعندما أستخدم المجرف يبدأ الألم في ظهري. لا أستطيع تحمله، لذا أتوقف. لم يكن بإمكانك الانحناء. افعل ذلك الآن مرة أخرى. تستطيع الآن. لا تتألم. لقد شفيت الآن. المجد للرب. الآن دعونا نصلي. أبانا، إنه لأمر جميل أن نأتي أمامك لنتلقى بركاتك. أنا أصلي من أجل جميع الناس الآن بغض النظر عمن هم، وآمر كل الشر أن يخرج. اخرج الآن باسم الرب يسوع. ليبارككم الرب.